السلام عليكم، صباح الخير، صباح النور. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله تعالى. اليوم ان شاء الله حنايا دابا في شارع قماسه، هذه المحاميد. غادي نشوفوا هنايا السكن الاقتصادي ان شاء الله. هنا كاين مشاريع كثيرة ديال السكن الاقتصادي. هذا المشروع هذا هو السمية ديالو حدائق اوسيكيس، وهذا ال bureau de vente رجاء قريب حدا الابرار. وغادي نمشيو نشوفوا ان شاء الله الشقة النموذجيه ديالو باذن الله. عمارات مجهزة بمصاعد، هذه بعدا زوينة عجبتني. 20 مليون. هذا الرقم التواصل ديالهم. غادي يكونوا واجدين ان شاء الله في الاخر ديال هذا العام، وراه عندهم المحلات التجارية، جايين محلات تجارية جايين على الشارع الكبير. ها هي الموقع ديالو زوين تبارك الله. شوفوا ال témoin، هما l'ascenseur، هادي الدروج. هي كل توجيهه فيها 4 ديال les appartements. هذا الحمام، دوش واقف هنايا. قالت لي المساحة من 50 متر، ما بين 50 و 60. قالت لي وقيله 50 و 60 ولا 50 يمكن قالت لي 50 و 60. هادشي اللي قالت لي السيدة. هادي une autre chambre، جوج ديال البيوت وصالون. نحاول نصور لكم maximum. تيقول لك كتطولي في التصوير باش نطلعوا لك المشاهدة. الله يهديكم هذوك اللي كيقولوها، الله يهديهم. علاش الله يهديهم؟ حيت انا راه كندوز في هادشي، نقدر ندوز فيه حتى نص نهار باش نحط une vidéo ديال 10 دقائق. لكن انا كندوز نص نهار باش ندير une vidéo ديال 10 دقائق، انت ما قديتي تشوف حتى فيديو ديال 10 دقائق، غادي ندير لك، غادي نقول لك الله يهديك، c'est tout. L'étage كما قلت لكم فيه 4 ديال les appartements. وكاين اسانسور. ها هو. الناس اللي كيقلبوا على المحلات التجارية، راه حميد راه منطقة تجارية بامتياز. هنا راه كاينين les transports. طوبيسات وطاكسيات وطاكسيات كبار، كلشي كاين هنا في هاد شارع قماصه. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش المنطقة، محاميد هي اقرب بلاصة للمطار ديال المنارة مراكش. خليتكم على خير وحتى الفيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.